السلام عليكم. वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। قال وزير الخارجية السعودي الخميس إن أزمة قطر لن تكون مطروحة في القمة العربية الأحد في السعودية. قال وزير الخارجية السعودي الخميس إن أزمة قطر لن تكون مطروحة في القمة العربية الأحد في السعودية. قال उसने कहा وزير الخارجية वजीर खारजा السعودي सऊदी الخميس जमारात قال وزير الخارجية السعودي الخميس. قال وزير الخارجية السعودي الخميس जुमरात को सऊदी अरब के वजीर खारजा ने कहा إن कि أزمة بحران. أزمة قطر لن تكون مطروحة कतर का बहरान एजेंडे पर पेश नहीं होगा या ज़ेरे बहस नहीं आएगा। القمة العربية अरब सरबराह कॉन्फ्रेंस الأحد इतवार। जुमरात को सऊदी अरब के वजीर खारजा ने कहा कि इतवार को सऊदी अरब में अरब सरबराह कॉन्फ्रेंस के एजेंडे में कतर का बहरान ज़ेरे बहस नहीं आएगा। قال وزير الخارجية السعودي الخميس إن أزمة قطر لن تكون مطروحة في القمة العربية الأحد في السعودية. قال وزير الخارجية السعودي الخميس إن أزمة قطر لن تكون مطروحة في القمة العربية الأحد في السعودية.